شوفوا معايا اشنو كيطرا هنايا في 5 الصباح في الفيتنام. هانتوما كما كتشوفوا 5 ديال الصباح، شوف بنادم خارج كيتريني هنا في البحر، الناس كتعوم. شوف هادي والله الا 5 الصباح. شوف انا اللي حيرني في هذا الشيء، بغيت نعرف هاد الناس الا كانوا كيفيقوا هاد 5 الصباح باش يترينيو معاش كينعسوا، او لا كيبقاو فايقين حتى 5 الصباح وكيخرجوا يترينيو وكيمشيو يرجعوا ينعسوا. ما فهمت انا والو والله. شوف شوف الله تا غيهرب لك بالله. شوف شوف راه ماشي زعما غير les jeunes، راه بنادم كبير في العمر، الناس شارفين كبار في العمر، ما نقولوش عليهم شارفين، كبار في العمر وكيجيو كيديروا الرياضة. كلشي كيجيب معاه ال speaker هنايا وكيطلق. ما عرفتش شكون اللي كي organiser هادشي، ولكن يمكن ولات عندهم عادة. والحماق هذا والله اشكال هادشي. حياة هنا 24 ساعة كيبان لي انا هادشي، ما كاينش النعاس. ودابا ملي شفتوا هذا الفيديو قولوا لي واش هاد الثقافة مزيانة؟ ومن ناحية الرياضة راه زوينة، كلشي متفق انها راه شي حاجة زوينة، ولكن واش نقدروا نديروها في المغرب مثلا في البلاد مع هاد الوقيته 5 ديال الصباح، او لا راه كاينه عوامل اللي ما تخليكش دير هاد الرياضة مع 5 ديال الصباح؟